سلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم اللي ما تتعرفش لاشين ديال جهاد بيوتي فنخليها تتعرف عليا ومن بعد نعاودو نتلاقاو. اذا البنات بغيت نقول لكم بعد غياب طويل فكانت الظروف صحيه، كنت شويه مريضه من الحمد لله ظروف صحيه والخدمه وكل شيء تجمع، من الحمد لله نقزناها وحنا والحياه تستمر وحنا مازال غاديين. المهم بغيت نقول لكم سنه سعيده عليكم، تدخل عليكم سنه 2020 بالصحه لاهم حاجه، بالعافيه، بالرزق، بداكشي كامل اللي بغيتو ديروا في حياتكم. الله يسهل عليكم، الله يفرجها على اي واحد مغموم، الله يخلي لكم عائلاتكم، الله يخلي لكم كل شيء اللي كتمناوه. كنتمنى ان 2020 تدخل عليكم بداكشي كله اللي بغيتو، كيف ما انا بغيت تدخل عليا ان شاء الله بشي حاجه زوينه، واخا كنشوفها زعما بون الحمد لله راها داخله زوينه. اذا البنات اليوم بعد التساؤلات ديالكم، من بعد ما لقيت لي كومونتير بزاف كيسقسيوني على شنو كتبغي به شعرك، اشنو اللي كديري لا غوسيت باش ما يطيحش لك شعرك. بزاف د الحوايج الناس كيسقسيوني على الشعر ديالي، مثلا اشنو هو، واش كيطيح واش ما كيطيحش. اليوم البنات غنجاوبكم. اول حاجه جبت لكم وصفه واعره اللي تقدر اي امراه ديرها، اللي هي رخيصه بزاف، يعني روتين رخيص لاي واحد يقدر يديرو. الوصفه ما غتعداش ليه كاع ما غتعداش ليه واحد 150 درهم كاع زعما هادشي اللي دار فيها شي حاجه نيت. المهم انا غنوريكم البنات لا غوسيت، فهي سهله بزاف، يعني زيوت اللي كتواجد في لا بارافارماسي والعظم ديال الحوت. اذا وغنوريكم من بعد اشنو غادي ندير. نوريكم لي شامبوان ديالي اللي كنستعمل انا كروتينات، يعني شنو كنستعمل الشعر ديالي باش كنغسلو، شنو هما الماسكات اللي كنستعمل ليه، شنو هما السيرومات، واش السيرومات زوينين صحيين اولا ماشي صحيين. المهم نتوما معايا في هذا الفيديو غنوريكم بزاف د الحوايج، فخليكم معايا البنات، كنحماق عليكم وكنحماق عليكم. اذا البنات لا غوسيت اللي جبت لكم اليوم، من بعد ما كانوا تساؤلات كثيره شنو هي لا غوسيت اللي نقدر نحط لكم بور لا شوت، يعني تساقط الشعر وتكون رخيصه، فبحثت لكم بزاف البنات وجبت لكم غوسيت اللي هي رخيصه. الوغ شنو جبت لكم اليوم؟ جبت لكم هاد البروفيتال اونتي شوت. الوغ هاد بروفيتال اونتي شوت فهو بحال قلتو حمام زيت، كيحتوي على بزاف الزيوت اللي من الاساسيين ديالها هو الزعتر والفلفله. اذا الفلفله والزعتر كنعرفوه كيحمي، يعني ما كيخليش التساقط ديال الشعر، وفيه بزاف ديال لي زويل اللي هي زيوت اساسيه، يعني بحال دي زويل اسونسيال اللي كيفيقوا لينا الجلده ديال الشعر ديالنا باش ما تيبقاش يطيح لينا الشعر ديالنا. اذا كيف ما قلت لكم فهو كينقي، كيقوي الشعر، ما كيخليش يطيح، كيعطيه اللمعان ديالو، كيزيدوا الكثافه، كيعطيه واحد اللمعان اللي كيف ما قلت لكم زوين، كيعالج الشعر المتضرر من الداخل ديالو، كيحميكم من البكتيريا، يعني الشعر اللي كتكون اساسيه باش كتجينا القشره. اذا الا بدينا كنديروا هذا الزيت هذا فما غيبقاش عندنا هادشي، وغيعطينا لا غوبوز ديال الشعر، يعني غيعطينا لا كرواسونس اللي هي هذوك الزغيبات الصغيورين اللي كينوضوا لينا من تحت الجلده ديال الشعر ديالنا، ما غاديش يخليه يبقى يطيح، غي ايفيتي لا شوت التساقط داكشي كامل البنات. الحاجه الثانيه هي الوغ هنا شنو هادو البنات، غتضحكوا شويه. الوغ هنا البنات كاين من بعد ما تاكلوا الحوت خليو السنسول ديالو. فانا هذا الحوت هذا اش غنقول لكم، هذا الحوت ديال جو كخوا، هذا الحوته ماشي ميرنا، المهم كانت واحد الحوته كان جابها كبيره راجلي، وكنت شديت هاد الشوك السنسول ديالها، نقيته
ورقدته في الحامض كيف ما كتشوفوا. فهاد الشيء هذا الحامض رقدته في الحامض مزيان وخليته شي سيمانه هو مرقاد في الحامض. من بعد شديته شمشته حمرته شويه في الفران وعاود رجعته كذلك الحامض مرقاد فيه. عندكم هنايا الويل دو شونفر. الوغ الويل دو شونفر البنات فهو الويل دو شونفر هو زيت الحشيش. اذا كيف ما كتعرفوا فزيت الحشيش كيكون حتى هو اونتي شوت فيه فيتامين سي و دي و او و ا. فهو توا غني بواحد زعما دي فيتامين اللي كيحتوي عليه اللي كيغديو لنا الشعر ديالنا وما كيخليوش يطيح وكيحمينا من التساقط ديال الشعر. بنات غنشد دابا الهاشوار ديالي غنلوح فيه كيف ما كتشوفوا دوك السنسول ديال الحوت. غنشد الزيت ديال بروفيتال اونتي شوت اللي كيف ما قلت لكم جامع بزاف ديال الزيوت، الزعتر، الفلفله، بزاف د الحوايج اللي كيطولوا لنا الشعر ديالنا وما كيخلوش لنا التساقط، وزيوت اساسيه مجموعه في هذا الزيت. يعني كيف ما قلت لكم البنات نقدر نقول لكم هذا الزيت جامع لكم شي 30 زيت، يعني بزاف واعر بزاف. المهم غنشد نص ديال القرعه ديالو. هانتوما كيف ما كتشوفوا فهنا استعملت تقريبا نص القرعه ياك. غنجيب ليل دو شونفر حتى هو، ومن الاحسن نكب حتى هو نص ديال القرعه. زيت الحشيش كيف ما كتشوفوا فانا حليتهم وغنكب عاوتاني نص ديال القرعه. نص ديال القرعه مع النص ديال القرعه الاخرى. الناس اللي عندهم الشعر ديالهم ناشف بزاف فهنا غنزيدوا معلقه ديال زيت الكوك. الناس اللي ما شعرهمش ناشف وميدوم فيكتفيو غير بهذا الشيء وما يزيدوش معلقه الكوك. البنات من بعد ما طحنتو كتشوفوا كيفاش ولا. نصيحه للبنات اذا ما عندكمش البنات طحانه كطحن زوين فكنصحكم انكم ديوه عند طحان ويطحنوا لكم، سينو تقدروا تطحنوه بوحدو تيولي لكم غبره عاد تشدوه تضيفوه على الخليطه ديالكم. المهم انا كيف ما كتشوفوا فهو تطحن ليا كيف ما كتشوفوا الخليط كيفاش ولا شويه عاقد مع دوك العظامي ديال الحوت ولاو عاقدين. دونك غادي نشدو دابا غنكبو فواحد جبانه ديالي وغادي نبقى نشقق به شعري 2 المرات في الاسبوع. كيف ما كتشوفوا فانا ما خلطتش القرعه كامله، بحال خلطت غير نص. يعني هاد القرعه البنات كدير ليا شهر تقريبا، كدير ليا شهر. المهم كبيداتي دابا انا شديت واحد القرعه ديال واحد السيروم كان خوى عليا وغادي نكبها. المهم انا غنعمرها ونكبها ومن بعد انا عمرت القرعه ديالي صافي. دابا غنسدها وغنبدا نشقق بها الشعر ديالي 2 المرات في الاسبوع. دابا البنات غنشارك معكم شنو كنستعمل. فالبنات صراحه ولله غنبدا دابا بلا كولوراسيون ديال الشعر. كيفاش كنطيح هاد اللون اللي كتشوفوه، هاد اللون هذا كيفاش كيخرج ليا هكا. اذا صراحه ولله باش ما نكذبش بزاف، الوغ لا تانتور لا باز انا خديتها من عند بارفيمري المدني، عنده سبا هو كيتواجد في الجديده. الوغ هو اللي كيصبغ ليا، هو اللي هما اللي عنده واحد الكوافوره يا سلام. كنوجه لها تحيه من هنا، كنقول لها ميرسي بوكو، كنحماق عليك. فهذيك اش غنقول لكم فين ما مشات انا تابعاها، هذيك هي لا باز ديالي. ولكن انا نقول لكم البنات لا باز ديالي فانا خديتها ديجا، يعني دابا ما بقيتش كنحتاج انني نمشي للصالون وندير هادشي من غير الا بغيت ندير لي ماش. يعني الا بغيت نزيد دي ماش في الشعر ديالي هي فاش كنمشي عندها. مي سينون لا كولوراسيون كنديرها لراسي. الوغ شنو كنحتاج فيها البنات؟ كنشري هاد لا كولوراسيون ديال لا مارك فارماتان، كتباع حتى هي في لا بارافارماسي، كتواجد في لا بارافارماسي. كناخذ فيها البنات 10، كناخذ فيها لا كولور 10 بلوند اولا كناخذ فيها 9. دائما كناخذ لا كولور 10، كناخذ لا كولور بلوند هي النمره 10.
يعني كتكون مكتوبه فيها بلوند، ما كايناش بالعربيه، كتكون مكتوبه فيها بلوند اللي هي اشقر. الوغ لا مارك سي فارماتان. سمحوا لي حيت انا مقطعاها بحال هكا حيت كنت صبغت قبل راس العام. المهم كيف ما كتشوفوا فهذه هي لا مارك فارماتان. اولا كنستعمل هاد الصباغه ماجوريل. غتقولوا لي شنو الفرق؟ الوغ ماجوريل البنات كنستعمل النمره حتى هي 10. ها هي كيف ما كتشوفوا النمره 10. الوغ شنو الفرق ما بين هاد الصباغه وهاد الصباغه؟ هاد الصباغه فارماتان فهي ديال لا بارافارماسي، خاليه من السموم، يعني ما فيها لا امونياك لا بارابين لا حتى شي حاجه. ماجوريل فيها الامونياك. اذا شنو الفرق ما بين فارماتان وماجوريل؟ ماجوريل البنات كيف ما قلت لكم فيها الامونياك، يعني مضره وكتقدر طيح الشعر، ولكن كتبقى شاده بزاف، يعني كتبقى شاده حتى 3 شهور. فارماتان ديال لا بارافارماسي حتى هي كتبقى شاده واحد شويه، ولكن ماشي بحال ماجوريل. ماجوريل كتبقى شاده بزاف. الوغ نقدر نقول لكم هذه كنديرها مره في 3 شهور، هذه كنديرها بحال دابا مثلا في العام كنصبغ واحد 3 المرات. نقدر نقول لكم انني كنصبغ بهذه مره وهذه كنصبغ بها 2 مرات. هذه هي لا روتين ديالي البنات في لا تانكور. نوريكم دابا شنو هما لي لوسيون اللي كنحمق عليهم انا. كوم دي لوسيون اونتي شوت كنشقق بهم الشعر ديالي مره. اذا مره كنشقق بلا لوسيون ديال لا مارك فيتيما. لا لوسيون اونتي شوت ديال لا مارك فيتيما زوينه بزاف. كنت قبل كنت كنشقق بلا لوسيون اوركيديا حتى هي كتواجد في لي بارافارماسي. اذا البنات نقدر نقول لكم هاد لي دو لوسيون واعرين ما كيخليوش الشعر يطيح. مره كنستعمل هاد الشامبوان ديال القشره ديال لا مارك فيتيما باش ما كيخليش ليا القشره في الشعر ديالي. اش غنقول لكم عاوتاني؟ نوريكم لي شامبوان اللي كنستعمل. الوغ لي شامبوان البنات اللي كنستعمل، مره كندير هذا ديال ماتريكس، هذا زرق، اللون ديالو فهو من الداخل كيخرج زرق، كيخرج لكم بحال اللون ديال الصباغه ديالي، كيخرج بحال هكا، كيخرج زرق. الوغ علاش زرق؟ باش ما كيجيكمش لوغو في الصباغه ديالكم، يعني الحموره، ولكن ما كنغسلش به دائما لانه مضر، كنغسل به غير مره في الاسبوع ياك. والشامبوان اللي كنغسل به دابا وكنتسط عليه هو هذا ديال لوريال. فيه بيوتين البنات B6 واعر. هذا ديال لوريال بزاف زوين. B6 بيوتين رونفورساتور انتي كاس، يعني ما كيخليش الزغبه تقرد. كنغسل بهذا لو شامبوان هذا ديال لوريال. ولي سيروم اللي كنرطب بهم الشعر ديالي، كمره كندير هذا ديال لي بوينت غير من التحت باش ما يبقاوش فيا لي بوينت. هو كاتبين لكم هنا غير 4 ايام 4 جور كيحيد لكم لي بوينت ابيمي. ومره كنستعمل هاد لو سيروم حتى هو كيرطب، كنستعملو مره واللي زوين فيه كيف ما كتشوفوه ما كيخليش لكم الشعر ديالكم ميدوم، يعني لا غاسين ما كتبقاش ميدمه. فاذا هادو هما السيرومات. والبنات كاينين حتى هاد السيرومات ديال اوركيديا، فاللي ما غيقدرش يشري لوريال كاين هاد السيرومات ديال اوركيديا رخاص، كيديروا 60 درهم 70 درهم، هادو رخاص. هادو البنات ديال لوريال فهما شويه غاليين، يعني هادو ديال لوريال كيديروا من 150 درهم وهما الفوق غاديين. الشامبوان حتى هو من 200 درهم وانتم غاديين. كاينه عندي هاد الفيتامين او كيف ما قلت لكم، فتا هي واعره البنات بزاف وما تتخليش داكشي يتاكسد لكم. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروها لوجهكم شعركم لحمكم لاي حاجه. كاين هاد الزيت ديال لامون دوس حتى هو واعر البنات، غني بالفيتامين او والفيتامين اف، يعني كيرطب الشعر كيرطب الوجه، اي حاجه تقدروا ديروا ليها هاد الزيت. غير نصيحه من وزاره الصحه ان الزيوت حاولوا تخليوها غير للشعر. كاين عاوتاني هاد الزيت الويل دارغون، زيت ارغان، فهو زوين بزاف البنات، فيه الفيتامين ا والفيتامين او. الوغ هاد زيت ارغان فكيحمي من الشيخوخه اونتي ريد، كنقدو تا نستعملوه لشعرنا لحمنا لوجهنا لاي حاجه البنات. وعاوتاني عندي هنايا الزيت ديال الجنجلان تا هو زوين بزاف، كنستعملو لشعري تا هويا. وعندي هذاك زيت الحشيش. عندي عاوتاني هنا زيت الخروع مقطر، هادو اللي كيقطروهم العطاره. عندي هنايا زيت القرفه كنديرها لفمي باش كتحيدي شويه الكحوله من فمي. وعندي هاد الزيوت الاساسيه كيف ما كتشوفوا هنا، زيت لورانج، عندي لا لافوند، عندي سيترون. وكاين عاود هاد
هاد لالوي فيرا واعره البنات بزاف، كتعجبني انا بزاف هاد لالوي فيرا. كنديرها في لي غوسيت ناتوريل، كنديرها لاي حاجه البنات، للشعر للحم. يعني بالنسبه للناس اللي الشعر ديالهم حرش ليهم اولا ناشف، يقدوا ياخذوا لالوي فيرا ويديروها مع شي حاجه في لي غوسيت ناتوريل ديال الشعر. سينون تسناوني تنحط لكم لا غوسيت اللي كترطب الشعر. كاين عاوتاني عندي هذا اليكسير، هذا زوين البنات بزاف، ديال لا مارك فيتيما، حتى هو كونسونطري، جمع نقدر نقول لكم حتى هو شي 40 زيت، فيه الماكاداميا، الجوجوبا، فيه بزاف. ما عرفتش واش غتقدروا تلقاو هاد لا مارك فيتيما واش غتلقاوها. فهي كتواجد في لي بارافارماسي وفي لي فارماسي، ولكن هاد اليكسير باقي ما داخلش المغرب. المهم واعره البنات بزاف هاد اليكسير، اللي عنده شي حد برا يقدروا يجيبوا ليه صافي. وكيف ما قلت لكم لي لوسيون اونتي شوت اللي كنستعمل مره اوركيديا، مره فيتيما لا لوسيون اونتي شوت ديال الشعر. وهنايا وريتكم الصبيغ ديالي ديال الشعر، لا مارك فارماتان ولا مارك ماجورال. لا مارك فارماتان فهي اللي كتواجد في لي بارافارماسي، كدير شي 120 درهم البنات، هذا هو الثمن ديالها، 120 حتى ل 130 درهم. ماجورال كدير 70 درهم، الثمن ديالها 70 درهم، كتواجد في عند مالين العطور والمكياج وداكشي. والبنات ديال كازا فغتقدروا تلقاوها عند كونتكس في المعارف، فهي عندهم موجوده. هنا كيف ما كتشوفوا في هذا الباني فوريتكم الشامبوانات ديالي. كما قلت لكم الشامبوان الزرق باش كنحيد لوغو، شامبوان ديال لوريال، انا كنعاود نوريكم باش تقدروا تصوروا شامبوان ديال لوريال بيوتين. هنا وريتكم السيرومات اللي قدوا الناس ياخذوا لوريال، فواعر السيروم ديال لوريال، يعني غتنساو شي حاجه سميتها الشعر المتضرر، غتنساو. هنا هادي 4 اس او اس، هادي البنات انا نقرب لكم عليها، راه غير في 4 ايام كيتحيد لكم الشعر المتضرر ما كيبقاش. هنا البنات وريتكم لا مارك اوركيديا، حتى هي عندها سيروم ماجيك. هاد لو سيروم ماجيك لي سون كيراتين، اذا هذا نعطيوه للشعر اللي كيكون خاشن وكيكون قوي بزاف. وهاد لو سيروم هذا الناس اللي عندهم دي شوفو نورمال وكيبغيو يدغاتيوهم اولا تا هما ناشفين، دونك سوان كونسونطري كيرطب لك الشعر ديالك وما كيخليش يتضرر. فاذا البنات هو هذا الشيء اللي قدرت نشارك معكم اليوم. اليوم خويت الحمام ديالي وحطيت لكم كل شيء باش نوريكم. كنتمنى لا فيديو غتكون تنال الاعجاب ديالكم. البنات اللي عندهم اي مشكل خليو لي كومونتير غنجاوبكم. البنات اللي عندهم مشكل كبير وما يقدوش يكتبوه في كومونتير، دخلوا عندي في الانستغرام ديالي، كتبوا لي في بريفي، فانا غنجاوبكم لانني هاد الايام وليت هو اكتيف فيه. دونك تابوناو فيه، مرحبا بكم تما، غتزيدوا تعرفوا عليا اكثر. تما كنلوح لي ستوري فين كنكون كل نهار، كنكون متواجده، يعني كل مره فين كنكون متواجده كنحط لكم وكنتاغي لكم فين كنقدر نكون. كنشكركم بزاف اللي تقتوا فيا وضعتوا فيا الثقه ديالكم، وبيكم انا باش غنبقى غادا مازال كنزيد القدام. كنشكركم بزاف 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 على لي كومونتير ديالكم، كنشكركم بزاف على المجهودات ديالكم حتى نتوما اللي كديروا معايا. فكنخبر عليكم كتبداو تصيفطوا لي دي ميساج كتقولي جهاد توحشناك، عرفتي والله العظيم الا زعما ما نقدرش نقول لكم شنو هو الاحساس. المهم كنتمنى ان 2020 تدخل عليكم بالصحه والسلامه والعافيه والرزق، واي حاجه كتحتاجوها في هذه الدنيا تدخل عليكم في 2020 وفي السنوات كاملين البنات. كنتمناها تدخل عليكم بالصحه والعافيه. فما تنساوش المشاركه في لاشين ديال جهاد بيوتي باش دائما تلقاو المواضيع الزوينه والمواضيع غير ديال جهاد بيوتي، شي حاجه لي ما غتلقاوش بحالها، يعني شي حاجه اللي غتكون حصريه في لاشين ديال جهاد بيوتي، اللي دائما على الجمال ودائما على المراه ودائما مع طبيب جديد. شكرا البنات، كنحماق عليكم بزاف. ما تنساوش المشاركه وابوني وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم جديد. مع السلامه.